دابا زيدي. يلا. زينيتي العفريت ها. نهار وحنا تقيسي تقيسيني تقيسيني. وغتجي دابا الصبر غتضيع لينا هادشي كامل يا يوسف. دابا شغل. بيني وبينك اخويا هنايا. ماشي حشومه عليك ها؟ قول لي دمرتيني ودمرتي الدريه. انا قول غير كنت دايرة ما يبقاش فيا الحال ماما، راه غنتصدى ماما، غنتصدى، غنرجع ليا. اش غتصدى؟ كلشي وصاحبتك هي ورا هادشي كامل. صاحبتي صيفطت داك خونا ودارت هادشي كامل. دابا شوفي نساو الماضي، انا باغي نعوضك على اي حاجة وجاي باش نطلب السماح. وعارفه الوالد عارف، وآية راه ديما كتعطل. شوفي 5 دقائق حنا عندك، 5 دقائق ديال المغرب. صافي صافي الوالد الله يحفظك. صافي صافي الوالد هيا جاي. انت ديما معطلة، نهار 9 الساعة غتعطلي فيه. يوسف راه كنت كنقاد. دابا زيدي زيدي. يلا. زينيتي العفريت ها. عرفتي راه الوالدة دوات معايا. تعطلت انا. كلشي جا، بقينا انا وياك. صعب يوسف وانت عمرنا غنتبدلو، غنتزوجو، غنديرو ولاد، غنبقاو حنا هما حنا. يا يوسف تعطلنا. عرفتي انا فيا واحد الخلعة ما عرفتش. آية ما تخافي ما والو، اصلا اي واحد نهار العرس ديالو كيكون stressé الا الرجال، فهمتيني؟ ما كاين لا stress لا والو. ناري انا راه بزاف ما عرفتش كيفاش طرا لي، بحال اول مرة هي اي حاجة وحده اللي خلعاني في هادشي كامل. عرفتي دوك الناس كيبقاو يشوفوا في en face معاك. شنو غادي يكون في هذاك الجواح ولا يوسف تنشوفو؟ بحالي بحالك، انا راه ما عرفت حتى شي حاجة. حتى انا بحالك والله ما عرفت شنو هو هادشي. واش كضحكي عليا؟ واش هادي ماشي انتي؟ هادشي كامل اللي دوزناه في الاخر بغيت تلعبي بيا. كنبان لك بيضق دابا، كنبان لك انا بيضق دابا. هاد العرس كامل اش نقول للوالده؟ اش نقول لها؟ يوسف والله ما انا، غير شي وحدين هادو باغيين يفرقونا. يوسف تيقني والله ما انا، واش عرفني انا غنديرها؟ بغاو يفارقونا ياك. يوسف والله ما كاين هادشي يا يوسف. شوفوا شحال حنا كنوجدوا لهاد النهار وشحال تقيسيني حنا تقيسيني فرحانين. تقيسيني. وغتجي دابا الصبر غتضيع لينا هادشي كامل يا يوسف. دابا اش غنقولوا للناس؟ ما والله ما انا يوسف. اش غنقول لامي دابا؟ اش نقول للناس اللي داخل؟ هو علاش هادشي طرا ليا سيدي ربي؟ عرفتي اش غديري؟ هبطي في حالاتك. يوسف فين غادي؟ هبطي في حالاتك. كيسمعوا غادي تشوفوا. باش يوسف هبطي. طلع نحلوا هادشي بالعقل. يوسف يوسف. انا دابا حليت لك، شوف هبطي. يوسف يوسف غيطلع. هبطت. يوسف غتشوه يوسف. هبطي في حالات. خلينا نهضروا يوسف، واش باغي تساليني يا يوسف؟ غندير دابا اش غنقول لهم؟ واش غندير؟ عرفتش علاش وقع لي هكا ماما؟ انا والله ما دايرش حاجه. وبنيتي قولي لي ولا. خرجوا لي على زواجي وخرجوا لي على ما خرجوا لك حتى حاجه، باقا صغيرة، باقي قدامك المستقبل. زوينة ماما. شوفي، اللي مظلوم راه كيبين لي الحقيقه، راه غتبان لك الحقيقة بنيتي. والعياذ بالله من الشيطان. وما فيهمش الخير، هذا ما فيهش الخير بنيتي. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك بنيتي، ما تبكيش، ما تساليش تبكي وابنيتي. يا ماما ما نستاهلش، باش توقع لي يا ماما؟ واش انا دايرة شي حاجة؟ راه ظلموني يا ماما، ظلموني. الله ياخذ فيهم الحق ماما. واش انا عارفه اني غندير داك الشيء يا ماما؟ وي. انا ما درت والو، كون غير كنت دايرة ما يبقاش فيا الحال يا ماما. راه غنتصدى ماما، غنتصدى، غنرجع ليا. علاش غتسطي بنتي؟ علاش ما كتبش لك؟ ماما على زواجي يا ماما، ماما غنرجع ليا، غنتصدى. تعالي بنتي، تعالي هدي، تعالي. الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. ما تساهليش، ما تساهليش، ولكن الله كاين، كاين الله. الو سمر. الو يوسف، لاباس؟ شكون معايا ولا جاتك النمرة ديالي؟ راه انا نصيفط لك دوك التصاور، والا بغيتي تعرف الحقيقة انا نصيفط لك localisation. غدا نتلاقاو. فين بغيتي نتلاقاو؟ نتلاقاو حدا مرجان ديال عين السبع. صافي واخا، يلا. شوف شكا الله يسمعنا اخبار الخير. داكشي اللي كنفكر فيه غادي مزيان دابا. طلعت عليا، الله يدوز هاد النهار بخير. سلام. علي، صوفيا، اش كديري هنايا؟ صوفيا، وانا اللي صيفط لك هذوك التصاور. انت اللي صيفطتي لي تصاور؟ ما فهمتش شنو الربح ديالك من هاد الشيء، زعما انت وآية صحابات؟ اي واخا صاحبتي، ولكن انت بنت لي ود الناس ودير ظريف، بغيت نعاود لك كلشي. عارف شنو درتي ليا دابا؟ اقسم بالله تصدمتيني، حيت داكشي دوزنا انا وآية ماشي قليل، ولكن مزيان، حيت ربي الا كان شي واحد نيتو زوينة ربي كيسر ليه، وانت جاب لك ليا الله باش نعرف كلشي. اصلا ربي كيبغيك، وما كانش كيبغيك ما غاديش تشوف الحقيقة ديالها. واصلا فاش كانت تقول لك غنمشي للقهوة راه كانت كتمشي عنده تشوف، وانا اصلا ما كانش كيعجبني الحال. هادشي كامل طاري، ولكن شوف الحمد لله على كل حال. شوف اش ديري، شكرا بزاف على هادشي كامل اللي درتي، وما كرهتش تبقاي معايا. نمشي وحده للبحر، حاسس براسي مخنوق وبغيت نشم شوية ديال الهواء. صافي واخا. وقالوا لي ما نسواش، زجرت كلشي ومشيت لبعيد، حيت عياتني حضرت الناس. وي خويا عبد، شنو هو؟ تعطيني رزقي اصاحبي، باغي رزقي كيفاش باغي رزقي. تا واش انا قضيت لكم بلانكم ورزقي انا ما ناخذوش؟ شنو هو اصاحبي؟ متاكد هاد الهضرة اللي كتقول؟ راه غنمشي للحبس وغنديكم معايا، ويوسف غنمشي عنده غنقول ليه كلشي، انا راه ما كنخاف من حتى واحد انا. شنو هو؟ تا هو الرق لي يقطع. دابا غنمشي عند يوسف، ماليش خاسر، دابا نمشي نفرقع هاد الرمانه. واخويا كما غلطتي في الطوموبيل اخويا، واش كنعرفك؟ اسمعنا اخويا يوسف، عطيني دقيقة من وقتك ونقول لك شنو كان. يوسف كتعرف سميتي؟ مرحبا خويا، قول لي. خويا يوسف، ما عندي ما نخبي لك، ديك ايه اللي كنتي باغي تزوج بها راك غير ظلمتيها. هداك الشيء اللي شفتي في التصاور ما منو والو اخويا. كيفاش تصاور ما منهم والو؟ راه انا شفت التصاور بيديا، كتقول لي ما منهم والو، راه ما يمكنش. خويا يوسف، انا نوريك الدليل وكل شيء غيبان لك هنا. oui راه قلت لك انا غدا خارجه انا وصافيه. ياك يلا خرجنا. غير قنطت في الدار وعيطت لها، قلت لها يلا نخرجوا نديرو غير شي كافي شوية وغنرجع. واش غتعطلي؟ ما غاديش نتعطل. شحال تقريبا؟ واش ديك 8 مزيانه؟ تقريبا بحال ما هكداك شوية وغادي نرجعو. غير قنطت في الدار يوسف، انت عارف. وصافي اي، راه ما خافش عليك انت. بلاتي يوسف نشوف شكون كيدق. يلا سيري بسلام. بصح راه كندق. ولا كنتي كنتسنى فتحك. انت اللي تعطلتي، انا كنصور لك. دخلي انت ديما معطلة. معاك. دخلي انت ديما معطلة. ولا صاحبتي خدتينا نص ساعة وحده الباب. ودي صاحبتي خليني نمشي، راه تعطلت على الدراري، خليتهم في القهوة كيتسناو. ويلا صاحبتي شمن دراري؟ واش اتفقنا غنخرجوا مع الدراري؟ عيطي صاحبتي نخرجوا نبدلوا الجو، اصلا واحد الدراري يلاه تعرفت عليهم ما نعاودش. ويلا صوفيا ما اتفقناش على هذا الشيء. انا يلا دويت مع يوسف اصلا، قلت ليه خارجه انا وياك، وتخيلي دابا انا نخرج انا وياك ومعنا دراري وانا يلا داويه معاه، واصلا يوسف كيتيق فيه وما نقدرش نخرج مع شي وحدين اخرين واخا ما يشوفنيش هو. ولا صاحبتي هاد يوسف طلع لي انا في راسي، يوسف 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 كل نهار بزاف. يلا صاحبتي نخرجوا نبدلوا الجو. ولا دابا صاحبتي هو يكون خرج مع وحده، نهار بغينا نخرج انا وياك نضحكوا داكشي اللي هاد الحالة دابا. صوفيا راه ما بقاتش في خارج ولا ما خارجش ولا عايش ولا ما عايش. انا يوسف لحد الان باقا ما شفت منه حتى شي حاجة ديال العيب اللي غتخليني ندير شي حاجة مورا ظهره ولا، واصلا يوسف قريب يجي لدارنا، ما بغيتش الغلط يجي من عندي. صافي صاحبتي هاد المرة ما ديري لي خاطر، اخر مرة نوضي. صوفيا والله حتى ديما كديري ليا بحال ما كدا، ولكن اخر مرة بقى تقولي لي غنخرجوا شي بلاصة مع شي وحدين. اخر مرة صوفيا، انا غنجيب صاكي وغنمشيو. من نهار عرفت هاد يوسف هي قلبي علينا، ودابا نوري هاد يوسف ديالها فين غيخرجنا ان شاء الله. اسمعني مزيان، كاري ناضي، الدار واجدة، كلشي كاين، انت خصك تكون معايا ناضي. تخممش معاك. واحد شوية غادي يبان، سمعتي؟ صافي معاك. شرب شي حاجة. جيب لي شي عصير اللي هنا. صاحبي واحد جوج عواصر، سمعتيني؟ ما بغيتش ديري الترخوين ديالك ديال والو، عا شوف الدريت وتدلع، الدريت ما كيبغوش داك الواحد يكون مدلي. لا لا ويلي معاك. الو صاحبي، فينك عشير؟ شوف جي عندي دابا، انا كنتسناك في station افريقيا وبلا ما تعطل عليه. شوف والله حتى باقي نحوج الخدمة، اجي عندي والله حتى affaire غتعجبك. يلا بالي بلا ما تعطل. هذا قالب زوين، وبما يجي عشير ربحوا شي توني فابور، كيبان ليا في ديال عشير. صراحة ضيع في البلاد، تلعب مع المنتخب كنا دابا في فرنسا. اش كيخربق هذا؟ والله ما بغى يدير عقله. سفيان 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 سفيان. يوسف انا جا يا صاحبي، دير عقلك اصاحبي دغيا يا صاحبي دغيا. شنو كنت كتعاير؟ الله ترجع شي صاحبي الجميل ليك وحشة. وفين؟ شوف لا نطولو نقصرو، شوف لا ما نطول عليك مزروب. انا معيط عليك واحد l'affaire مزيانه ليك نتايا ماشي انا، غتفرح ليا. دابا انت سفيان جيب لي affaire ليا مزيانه. شوف جيني من الاخر، واش بغيتي نسلفك؟ راه ما عنديش باقي ما داش لي ال salaire، راه باش تعرف سفيان. سلفني؟ انت مالك انسان سلبي صاحبي، ما فهمتش مالك وليتي بحال هكا. صاحبي ال salaire ديالي انا داز نهار 29، واليوم off ديالي عشير، وجاي باش نعرض على صاحبي العزيز باش تعرف راسك عزيز. عنديك الاحسن ماكدونالد كنقول لك تاكل Big Tasty مقلمش. ما عرفتش شكون توكلوا لك، ساره جاي زائد انجلينا كاسترو، جايبهم emporter من المعارف. انت شكون هي ساره ولا كاسترو ولا سفيان؟ كنتي غادي مزيان اخويا في الماكلة الا دريت، انت راك عارفنا صاحبي، راه مشيتي معايا صاحبي، راه خاطب راه في اقرب وقت غادي نتزوج بها، يعني هادشي ديال الدريات احيدهم عليا، انا annulé. شي حاجة في الماكلة مرحبا، يلا خلص عليا خويا شي حاجة زوينة، دريات سير لهم راسك. خويا. غنمشي نخلص عليك دابا الماكلة، مرحبا على الراس والعين، ولكن لا ما تصوني لي على الدريات الصعيبه، حيت كون عرفتي شكون هاد كاسترو كون كليتي بيك تاكسي بايديك. يلا سوق دابا، يلا نمشيو ناكلو. ويلا نمشيو. يلا. وها على بياسه. لا حول ولا Hi guys، bye. السلام عليكم، مرحبا. الله يحفظك اخويا، شكرا. تبرد لي مع راسي هادشي. شوف كون معايا كاينه حافظ اصاحبي، مالك اصاحبي؟ مرحبا مرحبا عليك، مرحبا بك، مرحبا بكم، مرحبا مرحبا. سي ايمن. Oui خويا زوين. هذا صوفيا. شرف. ومعك الانسة ايه. شرف. مرحبا بك، مرحبا بكم. تشربوا شي حاجة؟ شي عصير. عصير وانتي؟ عادي. خويا عافاك واحد جوج عواصر عندك يكونوا حامضين عاوتاني. مرحبا بكم. هذا شوية عزري، شوية الضحك، شوية. معك ايمن صاحبي من الناس الكبار. شرف ليه. اول مرة كتصرع، كتدير الكلمة وكتقد بها. صافي، حشم حشم شوية. قال لي باللي انتم تبارك الله دريات زوينات. عبدو كان كتبان ليا هكا، كتبان ليا مبرزط. لا لا، ما برزت ما والو. راك عارفه مع دابا القهاوي وبنادم معروف، انت يعرفني بزاف، والقهوة فيها الماتشات وداك الشيء، ما عزش عليا التبرزيط. اش بان لكم واحد الدار كريته، ما نعاودش لك، دار magnifique فرشه، يا سلام. اش بان لكم نمشيو ونحيدو من هنا؟ الدار؟ كيفاش الدار صوفيا؟ حنا جاي القهوة ولينا في الدار. لا لا لا، ما تفهمينيش غلط لاله ايه، بالعكس انا بالعكس بغيت نكبر بكم. انتم راه زعما راه دريات زوينات، ماشي ديال هاد البلاصة هذا، داك الشيء على زعما ما فهمتي. ما نفهمكش غلط، وهادشي اللي كتقول فيه انت ماشي غلط صوفيا. شتي صاحبتي، اختي انا غنمشي بحال هادشي، نقدرش نبقى. صاحبتك بنت لي معقدة شوية، انت تبقاي معنا ياك؟ تبقاي معنا. نبقى معاك؟ شناهي انا نبقى معاك؟ هيا انا جاية. مازال كتخرج فيها عينك، مشات وتوصلتها لدار صافي، مرحوسه صافي، ما كتجيبك كدير لي البلانات اصاحبي. واخويا راه ما قديتش نصبر اخويا، راه ما قديتش. كيفاش ما قديتش؟ دابا ملي جالس حداك انت كتحك في رجلينك اصاحبي. واش بغيتيني ندير؟ ودابا ديك الدار اللي كرينا واللي الروينه، شنو ندخلوا فيها؟ المعاز حنا؟ غندخلوا فيها البكري. راه بكرينيت بقى تما. ماشي. والله لقيتي بحال هادوك واخا طرطاتي تعيا. حتى راه ندبروا على احسن منهم انت. قال بك انت وجهك داير بحال الفدان. عشان انا نعيط عشان البلان هذا غتفسروا لنا صوفي هي اللي عندي معاها، واخا انت ما تسالش وجهك ما معاونكش. ديما ديما المشاكل دير الامداح. صوفيا اخر مرة تبقاي تقول لي تخرج معاك صوفيا، والله بلاناتك خاويين، داكشي اللي خفت منه طاحت فيه. ما كنتش عارفه صح. ولا ماشي ما كنتيش عارفه، من الاول ما نخرجش معاك انا اصلا. صاحبتي غنعرف من اليوم. اصلا انت ما عليك والو، انا دايرة راسي فيك غادا خارجه معاكم، خايا يوسف كيصوني كنقطع عليه. ولا صاحبتي والله ما كنتش عارفه هما هكا، سمحي لي اخر مرة. وصافي في الاول ما تخرجينيش معاهم اصلا. والله ما كنتش عارفه هما هكا. صوفيا انا في الاول كنت حاسه بشي حاجة غادي توقع، هاد المرة نقول لك شي حاجة ما نمشيوش ليها ما نمشيوش ليها. شوفي دابا فين ولينا صاحبتي، دري يوسف كيصوني عاوتاني. الو. علاش ال chanson اللي كنتيش كتجاوبي؟ لا يوسف راه ما سمعتوش، راه يلاه دخلت للدار، انا كنت دايراه في صاكي. يوسف واش انا غادي نسمعك كتصوني ليا وما غاديش نجاوبك؟ والله ما سمعتو. ولات كضرب فيا على قبل يوسف، دابا نوراه هو يوسف ديالي. واخا انا غادي نوريك هادشي كامل درت على قبل واحد، وانا غنوريك صوفي اش كاين. الو. الو الزين ديالي. الو عبدو فينك؟ انا دابا لقيتيني مع الدراري، واش خاصك شي حاجة؟ باغيك ضروري، خاصك دابا تحضر عندي. مرحبا الزين، دقيقة انا عندك. يا راه صافي انا غنصيفط لك location دابا. وقالوا لي ما نسواش، جرت كلشي ومشيت لبعيد حيت عياتني. ماما ما قلتيش لي فاش جا عندك شنو قال لك؟ يا ودي جدي واللي غيقول اليوم غيقول غدا، عييت بنيتي. واش بدل لك الدواء ولا ما بدلوش ليك ولا؟ ضروري كلشي هادشي ضروري. انت ما كتبعيش الدواء ديالك ماما، اش غنديروا لك؟ واش غندير لك؟ وانت ما كتشربيش في الوقت. ما شربيش في الوقت وانا كرهت فيه. ري صوفيا عاوتاني هادشي كامل درت باغيك تصوني ليا. والله الا بغيت نهضر معاك على صوفيا. الله يسمعنا اخبار الخير. اش باغا تقولي لي على ماما عاوتاني؟ نسمع الخير، نسمع اللي يسمعك الخير. بغيت نهضر معاك بنتي وما تقلقيش. ما نتقلقش ماما، مرحبا. بنتي بغيت نهضر معاك ونهضر معاك هضره مزيانه، سمعتيني؟ سمعتك. ديك الدريره مصاحبه معاها راه ما لايقاش لك بنيتي، قلبي ما بغاها، خاطري ما بغاها. الله يرضي عليك بنتي، لا ما فرقها، انت باغا تزوجي وعندك مستقبلك مزيان، والله لا كاين لاش تجيبي بنات بنيتي الصحاب، اصلا البنات ما لايقينش لك اصلا. الله يرضي عليك بنيتي، راه ما تسمعي على الحاجة الخايبة من الناس. الله يرضي عليك بنيتي. راه عندك الحق ماما، انا متفقه معاك. صوفيا فيها شي حوايج خايبين ولكن فيها شي حوايج زوينين. كتوقف معايا، ما عمرني شفت منها شي حاجة خايبة، كتساندني، كنكون معصبة كتوقف معايا. ما يمكنش انا ما بين ليلة ونهار نجي نقلب عليها وهي ما دايرة ليا والو ماما، وكتبغي ليا الخير. سمعي من بوك واحد الكلمة بنتي وما نعاودش نكررها لك مازال. انا اللي عارفه الحياة، انت راه باقا صغيرة ما عارفه والو في الحياة. الكلمة اللي نقول لك انا هي اللي غتسمعيها، ما قلتها لك تعرفيها نقية وصالحه لك. سمعتي يا بنيتي؟ فرقي عليك البنات وفرقي عليك الصحابات وتبعي مهمتك اللي عارفه بحقك، شي الاخرى وشي الاخرى. صافي بنتي، الله يرضي عليك بنتي. ماما ما يكون خاطرك، انا اصلا قريبه نتزوج، ملي غنتزوج ما كاين لا صحابات لا والو، كاينه انت. صافي ما يكوني ليا على خاطرك. صافي دابا عجبتيني، دابا عجبتيني، دابا خارجه مكتي في الحقيقة، خارجه ميتك. الله يخليك ليا. امين. خوفا مرحبا بك. شنو هو شي plan؟ كنت تجي عندي معطل تقول لي دابا plan. المهم plan فيه فلوس. يا ماما بقيت داويه معاك تتلفتيني. يوسف راه جاي يشوفك اليوم. ومرحبا بك. نسيت، بقيتي داويه تنسيت راه جاي عندنا. مرحبا بك. هو جاي، خصنا نوجدو ليه. نوضي نوضي جمعي الدنيا وحطي الصينية. واش يوسف براني غنوجدو اول مرة غيجي عندنا وصافي. المهم راه هو جاي يشوفك وصافي مع الصواب. انا نوض نوجد، نوضي نوجد شي حاجة. نوضي الله يرضي عليك بنتي والله يعاونك. اليوم الله يستر وصافي. plan فيه فلوس وانا كنصحاب شي plan اخر ولكن ماشي مشكل. شنو هو ال plan؟ ما كتصاحبي عقلك فيها البلانات. المهم عقلتي على الدري اللي كنا باركين معاك النهار في القهوة؟ خدنا واش خدنا اللي النهار ديال القهوة plan جبتها لي دابا ما عرفتش اللي جبتها، ما عنديش ما ديك خايتي ما كدوزش ليا من هنايا، معقدة مريضه ما عرفتش والله ما شنو ال plan شنو كيفاش. المهم مزيان انت ما عندكش مع ديك خيتي. المهم سمعني مزيان اش غادي نديرو ليها. واش عطات؟ لقات الوالدة شوية الحمد لله. بانت لي الحالة ماشي سهلة. مرحبا بك، نهار كبير هذا ويا الف مرحبا بك وليدي. الله يحفظك اخالتي، ترحب بك الجنة. كي دايرة بخير؟ لاباس. كي بقيتي شوية؟ ما قالت لي اي كنتي مريضه، ياك ما كاين باس؟ شوية الحمد لله. نسولك خير وليدي، مرحبا بك ويا الف مرحبا بك. الله يحفظك اخالتي. تجي عند ميمتك. عارف لي كاين والله خالتي الدار كبيرة ما فيهاش شك وليدي، راك عزيز وغالي. يوسف ما قلتيش ليا كي غادي مع الخدمة؟ حقا ما قلتش ليك، شفت القاعة اللي صيفط لك في واتساب كي جاتك؟ وهي بصراحة ملي عجباتك انت بحال اللي عجباتني انا، ولا لا الوالدة؟ يا وليدي يا وليدي الله يكمل عليكم والله يفرحكم، راني فرحانة قداش عليا الفرحة. امين اخالتي امين. انت مرتاحة؟ راه داكشي انا اللي بغيت والله. الحمد لله. شكون كيدق عليه؟ وهي بصراحة خالتي والله ما كنتش العرس غادي يدوز ان شاء الله مزيان. كي دايرة خالتي؟ اهلا لاباس. السلام عليكم. السلام. لاباس عليك؟ مزيان الله يحفظك. مالين الدار. صوفيا مرحبا بك. يوسف صوفيا صاحبتي. يوسف صوفيا شرفي صاحبتي. دابا يوسف يدك علينا. دابا يوسف اي ديما كدوي لنا عليك. وهي بصراحة حتى هي ديما تذكرك بالخير، ديما شاطرة. وبقيتو تشاكروا ليا هنا، راه كنشكركم بجوج، غير قولوا بسم الله وكلوا هادشي غيبرد. غاكولوا بالصحة والراحة. والله ما قديت، عندي غرض انا غادي نمشي دابا. صافي خالتي خليت لك الراحة. وبرك مالك علاش غادي زربان؟ والله ما كرهت خالتي، ولكن عوضوها مرة اخرى. عوضنا المجي. الله يحفظك خالتي، الله يجيب الشيف. الله يعاونكم. هذه هي قايته، ديما زربان، ديما جاي زربان غادي زربان. كولها صوفيا كولي. غير بالصحة والراحة، انا اصلا لقيتيني غادا زربانه والله. يلا انت يا ماما مصباح وانا نوجد في الاخر كلشي زربان. بقيت انا وياك، يلا كولي. كولي مع راسك. خويا عندك شي appel؟ خلعتيني اختي، صحاب لي طرا شي مشكل كنسمع يوسف يوسف. باك اختي مرحبا. شكرا. مرحبا. وقيلا هذا ما كيجاوبني، صافي هاك التليفون. ويلي مرحبا اختي صوفيا، قولي لي كمل وصلك شي بلاصة. لا شكرا خويا يوسف. مرحبا. باش نطلب منك السماحة، ما تفهمينيش غلط. ما فهمت والو انايا، باش عرفتيني فين كاينه وباش عرفتي الدار وشكون جابك هنا؟ اختي ماشي مهم شكون اللي وراني الدار، انا جيت نطلب منك السماحة. طلب مني السماحة؟ اش بيني وبينك اخويا انايا؟ oui خويا عبد تصور راه وصلوك، ها هي الامانة ديالي، تحضر ولا غتبلبل معاك مزيانه. يلا حاج. ماشي حشومه عليك. قول لي دمرتيني ودمرتي الدريه، شنو دارت لك؟ ما غتمشيش دابا، انت ما غتمشيش، غتبقى معايا. ودابا غندمر لك حياتك كيف ما دمرتي لي حياتي. انا غنتقم منكم واحد بواحد. خويا يوسف اش هدر، انا نمشي معاك ال commissariat تعرف كلشي. تهدد؟ انا معاك. ما كاينش تهدد. انا معاك اصاحبي، تهدد اصاحبي. هو صاحبي اش غندير دابا؟ واش انا ظلمت ديك الدريه؟ انا غنمشي عندك. وبنتي تحسري، انت باقا تبكي، تيقول عودي ولا من الشيطان الرجيم، راه ما مكتابش لك هادشي، وثاني غتبقاي تتموتي وتفقري وتلاحي، وشكون راه يعرفك؟ راه خطاتك الصحة، كلشي خطاتك. ابنيتي قولي عودي ولا من الشيطان، ماشي انت الاولى ولا الاخرى، راه كلشي كيوقع ليه الكوارث، الله كيجربك امتحان، ولا ما فيهش الخير اش بغيتي انت كاع؟ قولي عودي ولا من الشيطان الرجيم. ماما واش هادشي اللي داز عليا ساهل؟ كتقولي لي صبري يا ماما، اش كيبان لك هادشي ساهل اللي داز عليا؟ راه ملي ما تسطيتش خاصني نحمد الله. ولا ديما شطاج وابنيتي، راك ماشي انت الاولى ولا الثانية اللي وقع لك هادشي، ولكن علاش الشيطان؟ اش غديري؟ تقتلي راسك وتطولي ضحكه قدام الناس؟ صافي الا مشاو كتاب الله كتاب وشك الله مزيانه، امني بالله ولا يجيبك الله ما احسن منه، راك ماشي شرفتي ولا بايره. يوسف انت اش جابك لهنا؟ ياك مشيتي شحال هذا؟ خالتي هادشي راه ماشي ساهل اللي داز، ولكن غير سمعيني واحد الدقيقة غادي نشرح لك كلشي. جاتك ساهله تجي عندي حتى هنا وتقولي لي غنشرح لك هادشي كامل اللي درتي وجاي باغي تشرح لي شنو تشرح ليا؟ خليها لاله يشرح لينا نشوف واش غيقول. يلا راه حتى انا كنت ضحية، راه هادشي كامل اللي داز راه ما كنت عارف حتى شي حاجة، راه جا واحد السيد واعترف ليا بكلشي، وصاحبتك هي ورا هادشي كامل. صاحبتي؟ ياك بنتي بنيتك تعيت وهضرت معاك تعيت قلت لك بعدي منها، ها النتيجة اللي ما كيسمعش الوالدين هو هذا. ودابا فين هي النتيجة بنتي؟ يلا راك الفراش صافي. اي صاحبتك هي اللي صيفطت داك خونا ودارت هادشي كامل. دابا شوفي نساو الماضي، انا باغي نعوضك على اي حاجة وجاي باش نطلب السماحة. شوفوا وليدي نتوما راه ما عليكم والو، بقات في الناس اللي ما مزيانينش وكيبغيو يحفروا بعضياتهم، هادوك هما المشكل، اما نتوما راه ما دايرين لا بيديكم ولا برجليكم. الله يحفظك اخالتي. المهم انا كنطلب السماحة لا انتي لا اهلي. يا وليدي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.